جاهزين تشوفوني من غير ميك اب تماما ولا لسه مش جاهزين؟ الحقيقة انه فيديو مختلف كليا وجزئيا هنتكلم فيه عن حاجتين مع بعض. اول حاجة وهو مساج الوش، لانه طلب مني كتير قبل كده، طلب مني اكتر من مرة في اليوتيوب وفي تيك توك. لو مش تابعيني على تيك توك هسيب لكم اللينك تحت. المهم طلب مني ازاي بعمل لوشي مساج، فقلت النهارده اعمل لكم احلى حاجه دخلتها في الروتين بتاعي مؤخرا، وهي الجواشا والجيد رولر، وازاي بعمل بيهم مساج لوشي بشكل منتظم. وبقالي حوالي 3 شهور حاسه فعلا بتغيير منهم. واثناء ما احنا هنعمل كده هكلمكم عن اكتر 5 حاجات اتعلمتهم في ال 31 سنه اللي عشتهم في حياتي. يس، انا 31 سنه. فالنهارده عايزاكم كده تجهزوا لي لان الفيديو مختلف، ويا رب يطلع حلو زي ما انا متخيله. اول حاجه عايزه اقول لكم عنها هو انه فعلا انا حاسه بتغيير. لو هنتكلم عن تغيير انا لمسته في الكام شهر دول، انا لمست تغيير في الكام شهر دول. واول حاجه هي كانت كان عندي خطوط هنا وخط هنا بالذات عميق لما برفع حاجبي كده. الخط ده ما بقاش موجود الحمد لله، او خف بنسبه 60-70%، ودي حاجه فعلا انا لمستها بنفسي. الحاجة التانية بقى وهو انه الناس نفسها بقى ليها تعليق عليا ويقولوا لي حلويتي، بس مش عارفين يعرفوا انا حلويت من ايه. ودي الحاجة بصراحة الجديدة اللي انا دخلتها عليا الكام شهر اللي فاتوا دول، فقلت اكيد هي السبب. لو هنتكلم بقى عن الجانب العلمي منها، فهي بتعمل تحفيز للدورة الدموية. وبعد ما نعملها او اثناء ما احنا بنعملها هتلاحظوا انه ممكن يكون في شويه احمرار او سخونه في البشره، ده لان هي بتحفز الدوره الدمويه. وطبعا الدم اللي بيجي للبشره محمل بالعناصر الغذائيه، وبالتالي بيساعد على صحه بشره افضل وبشره منوره اكتر. والحاجة التانية هي ان هي بتفك التنشن بتاع العضلات او التوتر بتاع العضلات، ودي حاجة هتحسوها مجرد ما تحطوها على كده قورتكم بالذات وبتتعمل كده، تحس انتوا بتغمضوا عينيكم من كتر ما هي مريحة، وتحس ان هي بتفك العضلة. وده طبعا بيأثر على شكل الجلد من بره. لما العضلة بتكون متنشنة الجلد بيكون مكسر، ولما بتكون مفرودة التكسيرات دي بتقل. واخر حاجه ان هي بتشتغل على الليمف نودز اللي هي بتبقى موجوده في اماكن معينه من الوش، مكان هنا وهنا وفي اماكن تانية. وبتساعد ان هي تطلع الفلويدز او السوائل الزياده عن طريق الليمف نودز دي او العقد الليمفاويه. اتكلمنا كتير قوي، فيلا نخش في الموضوع. وهنبتدي اول حاجه بان احنا نلم شعرنا. الخطوه الثانيه ان احنا هنعقم الجيد رولر والجواشا بتاعتنا. تاني خطوه بقى ان انا هحتاج كحول والادوات بتاعتي وقطنه علشان ارشهم عليها، ارش الكحول اللي عليها وانضفها بالقطنه بعد طبعا ما نكون غسلانها كويس قوي. تمام، انتوا عرفتوا هتعملوا ايه يعني. تالت خطوه بقى ان انا هحط كريم مرطب على وشي ونحاول نزيته على قد ما نقدر. ممكن تستخدموا الزيت اللي انتوا بتحبوه او المناسب لبشرتكم، وانا كان انسب حاجه لبشرتي الكريم المرطب بتاعي فانا هستخدمه. ولو حسيت ان الانزلاق قل هحط تاني. ويلا نبدا. الترطيب الداخلي اهم من الترطيب الخارجي. هنستخدم الكريم المرطب اللي كنت قلت لكم عليه في الفيديو ده، وعايزه اقول لكم انه ده افضل كريم مرطب استخدمته وارخص كريم مرطب استخدمته. فيلا نليط وشنا. وانا بشتغل هشاور لكم دايما على الجزء اللي انا هستخدمه لكل مكان، بالجبهه والحوالين العين، الخدود، الرقبه، المناخير، الانف، يعني كل الحاجات دي هشاور لكم وانا بتكلم علشان اتكلم اصلا في موضوع تاني. فاول حاجه اتعلمتها هو انه اعتمد على نفسي. هنستخدم دلوقتي الناحيه دي او الناحيه دي للجبهه، ويفضل تكون دي. بصوا، كتير بيكون عندنا أحلام، وكتير ممكن نعتمد في الأحلام دي على مثلا بابا، على جوزي، على حد تاني، ونتفاجئ ان السنين بتعدي والاحلام دي ما بتتحققش. زي مثلا انه يساعدني اسافر في مكان معين، زي مثلا انه يجيب لي حاجه معينه، يجيب لي عربيه نفسي فيها او ايا يكن. لو لقيتوا ان الموضوع ما بيتحققش مع السنين، اعرفوا ان جه الدور ان انتوا اللي تحققوا احلامكم دي بنفسكم، ويفضل تكونوا مدركين كده من الاول.
بقول لكم ان الست لازم تكون عندها دايما بعض من الاعتماديه على الراجل اللي في حياتها، سواء كان ابوها سواء كان جوزها او ايا يكن، ولكن ده مش معناه ان انتي تفضلي طول الوقت معتمده عليه بحيث يرجعك ورا معاه لو هو ما عندوش استعداد يتقدم. سوري على الصوت بتاع الشارع، بس عشان ده افضل مكان بصراحه اقدر اصور فيه عشان يضحك. طبعا بصوا انتوا شايفين الاحمرار الساعد اللي بيكون موجود ده بيروح على طول، بس بنستخدمه على كل مكان في حدود ال10 مرات، مثلا 1 2 3 4، بس عشان انا دلوقتي مش مركزه وبتكلم فمش عارفه الرقم هيبقى كام بالظبط. بستخدم الناحيه دي علشان اشد الجبهه بقى بالعرض. فزي ما قلت لك كده، حاولي ان انتي مثلا عندك فرصه سفر، او نفسك تسافري، نفسك يجيلك فرصه سفر، نفسك تحسني من وضعك المادي، شوفي انتي تقدري تعملي ايه او تاخدي ايه او ايه الاجراءات اللي تعمليها علشان تحسني انتي من حياتك، بغض النظر الشخص اللي في حياتك ده هيحسنها لك ولا لا. الحاجه التانية اللي اتعلمتها واثناء ما بنعمل كده، هنستخدم الجواشة للشيكس، او خلينا نستخدمها للحواجب في الاول. بصوا بنمشي كده، نرفع كده، نمشي كده في حدود برضو ال10 مرات. نسيت اقول لكم بقى ان الضغط بيكون من متوسط لخفيف، بلاش الضغط القوي قوي، وبلاش يعني كأنك ماشية زي الريشة، فاهمين اللي هو ايه، بيكون زي كده. بصوا يا جماعة، بحس ان تأثيرها فوري ورائع بصراحة. الحاجة التانية بقى اللي اتعلمتها انه محدش بيغير افعاله، انتي اللي بتغيري رد فعلك تجاه الشيء او تجاه المعاملة بتاعت الناس التانية. احنا اتفقنا ان في ناس وحشة كده كده اوريدي، واحنا المفروض نبعد الناس دي عن حياتنا، تمام، ولكن مش هنقدر طول الوقت نبعد الناس الوحشة عن حياتنا. يعني ايه؟ يعني احيانا هتضطري ان انت تتعاملي مع الناس دي في شغل، هتضطري ان انت تتعاملي مع الناس دي في ككلاينتس مثلا بيجولك، هتضطري ان انت تتعاملي مع بعض الناس مثلا اللي هم اهلك، فمش طول الوقت هنقدر ان احنا نبعد الناس الوحشة عننا، فاهميني؟ حتى الناس الحلوة، بعض الناس الحلوة أصلا بتغلط عادي، يعني الناس الحلوة اللي في حياتنا نفسهم بيغلطوا، أنا بغلط، أنا شايفة إن نفسي إن أنا شخص كويس ومحترم وطيب وكل حاجة، بس أكيد بغلط، ولو بقول ما بغلطش أنا كده عندي مشكلة، أنا كده شخص مش طبيعي، مفيش إنسان أصلا ما بيغلطش، لو شايفة كده أنا عندي نوع من النرجسية. فلو فضلنا نركز على التصرفات بتاعة اللي حوالينا ونستناهم هم يتغيروا علشان حياتنا تبقى احسن، الحقيقة ان عمر حياتنا ما هتبقى احسن. حياتنا هتبقى احسن ان احنا نبعد الناس الوحشة خالص، او نعرف ان احنا نطنش تصرفات بعض الناس السيئة اللي بترددوا علينا زي ما قلت في شغل او في غيره، طالما الناس دي مش في حياتي، الناس دي شوية وماشية، انا كده كده الناس الوحشة اللي في حياتي مطلعاهم، الناس الوحشة اللي بيعدوا كده دول اطنش تصرفاتهم لان هم ما يهمونيش. لو فضلت اركز على صغائر الامور والتفاهات، غالبا يعني والله اعلم كده ممكن انا اللي يحصل لي مشاكل عقليه، وابتدي انا اللي ابقى تصرفاتي سخيفه، او حتى اكتئب وازعل انه ازاي الدنيا فيها ناس كده، ازاي الحياه كده، ازاي محدش مقدرني كده، والكلام اللي ساعات بنقعد نقوله لنفسنا وقت اليأس ده. فافضل شيء ان انا اطنش، اعدي، مش كل حاجة أركز عليها، مش كل حاجة يبقى ليها حوار وقصة، عادي لو قدرت ان انا اعدي بعض المواقف السخيفة والتافهة اعديها. وده مش معناه ابدا ان انا اطنش لدرجة ان انا لو في حق ليا مخدوش، ولكن زي ما بقول لكم كده صغائر الامور، التفاهات، طريقة كلام سخيفة، بصة مش عارفة عاملة ازاي، نترفع عن الحاجات الصغيرة اللي ممكن تدمر حياتنا دي. انا هنا المفروض ان انا ببقى مثبته ده بايدي كده، بس انا ما اعتقدش ان انا عندي جلد زياده لدرجه ان هو يخليني اعمل كده يعني. ولكن هو من الاصح ان احنا نعمل كده. شايفين الاحمرار الخفيف ده مع اني مش ضغطه جامد جدا يعني، ولكن الاحمرار ده صحي جدا. الناحيه التانية كذلك 10 مرات. نحاول ان احنا بس ما نكرمش بشرتنا قوي، احنا بنعمل كده يعني، نحاول ان احنا نخليها مفروده ما تتكاش قوي بحيث فاهمين ما يبقاش جلدي عامل كده. اتحرك بالراحة على قد ما اقدر 10 مرات برضو تقريبا. دلوقتي هنيجي للجبهة، للحتة دي، المكان ده هنبتدي بقى نشتغل على
عظمتين، الخدود الشن او الدق. 1 2 3. عايزه اقول لكم احساس رائع. اولا سخونه لذيذه في الوش، بتعرفك كده ان الدم وصل، بتحسوا ان بشرتكم فعلا مشدوده بعدها ومنوره. انا حرفيا مش حاطه على وشي اي حاجه نهائي، فعلا بتلاحظوا نتيجة رهيبة. ده غير طبعا احساس الريلاكسيشن والاسترخاء اللي بتبقوا فيه لما بتعملوها. بصوا حاولوا ان انتوا تخلوا، طبعا في احجام، انا بتاعتي صغيره شويتين، وحاولوا ان تجيبوا الجيد رولر الحقيقيه، بيبقى شكلها كانه كده زي الرخام شويه، مش بتكون زي البلاستيك. حاولوا ان تجيبوا نوع كويس. الحقيقه ان النوع ده انا جبته من على نون، وللاسف ما بقتش افيلبل دلوقتي، بس هو موجود يعني سيلرز تانيين بيبيعوه. حاولوا ان انتوا بقى تختاروا سيلر كويس. على الناحيه التانيه كذلك. واحنا بقى بنقول واحنا بنعمل الناحيه التانيه، هقول لكم تالت حاجه اتعلمتها، وهي لما تحسي ان حياتك فيها احباط كتير، فيها ملل كتير، فيها تفكير بشكل سوداوي كتير، فيها مشاكل كتير تافهه مع ناس تافهه، وبقيتي تركزي في صغائر الامور احنا كنا بنتكلم عنها في النقطه اللي فاتت. الحل الوحيد ان انت تشغلي نفسك بهدف اكبر، تشغلي نفسك بهدف اسمى. يقال ان الحركه دي كده بتساعد على انه ان احنا يعني بنحفز الليمف نودز ان هي تطلع السوائل من الجسم اللي انا قلت لكم عنها في اول الفيديو. الحقيقه ان انا عرفت ان الليمف نود هنا عند في الجزء ده. المهم هدف اكبر زي ايه؟ يعني مثلا انا ابتديت اشغل نفسي بتفاهات، ليه ما افكرش ان انا احسن من حياتي؟ ليه ما افكرش انقل من المكان اللي انا فيه؟ الموضوع صعب، عشان كده بقول لكم هدف كبير. حاولوا ان انتوا تدوروا على طريقه مثلا تحسنوا بيها اسلوب حياتكم، بحيث ان انتوا تغيروا المكان اللي انتوا عايشين فيه، ان شاء الله حتى من محافظه لمحافظه. وعلى فكره، لتغيير المكان تاثير لا تتخيلوا. لتغيير المكان تاثير رهيب. احيانا وجودنا في بعض الاماكن ما بيسمح لناش نتطور، احيانا وجودنا في بعض الاماكن فيها ناس تفكيرهم محدود، كلامهم سخيف ومحدود وهيهبط من عزيمتنا. مفيش الامكانيات حواليا في المكان اللي انا فيه اللي تخليني اتطور وابقى احسن في المستقبل. ممكن تغيير المكان يبقى تغيير كبير نسعى له ونحاول ان احنا نوصل له، فده هيشغلنا عن التفاهات. ازاي اطور نفسي في شغلي؟ اخد لغه معينه مثلا، حاجه هتساعدني على الترقيه، وحاجه يكون فيها تحفيز فعلا، يعني حاجه يكون كده خطه واضحه الملامح. دايما بيكون عندنا احلام، ولكن الاحلام دايما بتتوج بالخطط. يعني ما ينفعش طول الوقت يبقى عندي حلم. الحلم ده مرحله مبدئيه جدا علشان افكر ان انا اصلا اعمل حاجه، ولكن الخطه هي الاساس. فدايما يكون عندك خطه. الموضوع ده هيخليكي تترفعي وكده، تعلي بنفسك عن التفاهات دي وهتستصغريها فعلا فعلا. هنستخدم الجانب ده علشان نعمل الرقبه. بصوا، هي لتحت بتحفز الليمف نودز زي ما قلت لكم، بتساعد ان هي تخرج السوائل، والسوائل دي بتبقى مثلا ممكن موجوده بسبب هيلث ايشو معين او مشكله صحيه معينه، او مثلا نوع من انواع الدواء بناخده بيعمل لنا كده، فده ممكن يساعد كتير. قلت برضو اقول لكم المعلومه الكومبليكيتد دي او المعقده دي يعني عشان تبقوا عارفينها. ولكن عشان التجاعيد او نمنع التجاعيد انها تحصل، بنعمل ايه؟ بنطلع لفوق. الكريم الحمد لله لسه شغال وتمام جدا. وانا بقى بعمل رقبتي هقول لكم على النقطه الرابعه. كلنا في حياتنا كده ناس، يعني ناس تقرف بصراحه، يعني او كانوا في حياتنا ناس تقرف بصراحه. الناس دي احنا ممكن نكون شايلين منهم جدا، لان هم سببوا لنا عقد وكلاكيع، ويا بنستنى الوقت اللي احنا ننتقم منهم فيه وكل الكلام ده، وازاي نرد لهم القلم قلمين. احب اقول لكم ان الحياه علمتني الانتقام مش في صالحي خالص. يعني مش معنى ان حد ضايقني نفسيا فانا اسعى ان انا اضايقه نفسيا. طب ما دي طاقه محروقه، يعني دي طاقة مني أنا، بدل ما أوجهها في مكان صح أوجهها في المكان الغلط. حتى لو الرغبة دي ملحة، حتى لو انتوا حاسين ان انتوا عندكم الرغبة دي بشدة، حاولوا تقاوموها. حطوا الطاقة الكبيرة بتاعتكم دي في مكان أفضل، في مكان أحسن، في مكان يطور منكم. سمعت حاجة حلوة قوي كان حد قال لي عليها، انه احيانا لما بنيجي
نعمل او ننتقم من غيرنا. احنا لو هنحفر له قبر نحفر لنفسنا جنبه قبر، لان احنا هنكون استهلكنا واستنفذنا زيه بالظبط. اخر مساج هعمله بالجواشا هو الانف. الجزء ده هعمله كده الانف واطلع لفوق. اوكي، بصوا يا جماعه، افضل انتقام من الناس دي ان انتوا ما تحطوهمش في دماغكم اصلا ولا تنتقموا منهم ولا شيء. عارفين فعلا الانتقام الحقيقي هيكون امتى؟ لما انتوا تطوروا نفسكم بالنقط اللي انا بقول لكم عليها قبل دي، فترجعوا بعد فتره تيجوا تبصوا على الناس سنه سنتين ثلاثه كده، اقعدوا طوروا من نفسكم كده وفكروا في نفسكم بس سنه سنتين ثلاثه، وارجعوا شوفوا الناس دي. والله يا جماعه، والله هتشوفوهم بحجمهم الحقيقي، لان غالبا الناس المؤذيه حجمها قد كده. فانتوا لما تهتموا بنفسكم كده هترجعوا تشوفوهم حرفيا بحجمهم الحقيقي، فده هيكون افضل انتقام في العالم. كده خلصنا المساج بالجواشا. عايزه اقول لكم بحب وشي قوي بعده، بحب السخونه الخفيفه اللي بتبقى فيه برغم ان انا بعمله بشكل خفيف، ولكن عايزه اقول لكم الموضوع لذيذ جدا. كده اتبقى عندنا الجيد رولر. احيانا بيكون الجيد رولر فيه الجانب الكبير ده والجانب الصغير الناحيه الثانيه، واحيانا بيبقى فيه الجانب الخشن ده. هو انا بصراحه ما بستعملوش، مش عارفه ليه، مش بحسه مريح بالنسبه لي، ومش موجود قوي في الفيديوز اللي انا بتفرج عليها، فبصراحه خايفه يكون تاثيره السلبي اكتر. فانا بستخدم الاثنين دول، واقول لكم دلوقتي بستخدم ده لايه وده لايه واحنا بنتكلم. اخر بقى نقطه عايزه اقول لكم عليها هو انه بصوا شايفين الحركات لفوق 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 كل مره تقريبا 10 مرات، وبعدين هنبتدي نشتغل على الجنب اللي هو عكس اتجاه التجاعيد. لما جلدنا ينزل نرفعه لفوق، الجزء ده لما بعمل كده الحمد لله انا اصلا ما عنديش هنا تجاعيد، بنعمله كده، ويفضل ان احنا نمسكه بالناحيه التانيه. اوكي عشان بس تبقوا فاهمين اعمل كده. خامس حاجه هو ان انا ما اتاثرش خالص بالتعليقات عليا سواء ايجابيه او سلبيه. بصوا يا جماعه، رأي الناس مهم زي ما قلت لكم، ولكن بنسبة، وخصوصا لو انا عارفه نفسي. لو انا عارفه نفسي وقاريها كويس قوي وعارفه ان انا شخص كويس، يفضل ان انا مركزش لا في التعليقات الايجابيه ولا السلبيه. تقولي ازاي؟ ده انت يعني اول واحده بتقول لنا مبسوطه بتعليقاتكم الحلوه، بتقولي تعليقات حلوه. زي ما قلت لكم التعليقات الحلوه بتبقى انديكيشن على ان انت ماشي صح، ولكن بنسبه. يعني مش هبقى معتمدة على ده بشكل كلي. لو معتمدة على ده بشكل كلي، لو معتمدة بس على الثناء الخارجي، الموضوع هيبقى صعب قوي. لو الثناء ده اتمنع، لو الفيديو بتاعي ما عملش ريتش والناس ما شافتنيش كفايه ومحدش كتب لي تعليق، هل هتدمر؟ هل هحس ان انا تعبانه نفسيا ان محدش؟ هل هاخد قيمتي من كلام الناس بس؟ اكيد لا. ودي حاجه بتساعدني اكتر ان انا اتجاهل التعليقات السلبيه، لاني لو بركز في التعليقات الايجابيه بالشكل الكبير ده وباخد قيمتي منها، فالتعليقات السلبيه كمان هتهزني جامد، مش هقدر ان انا اطنشها. وده بصراحة الهدف من تطنيش اصلا التعليق الايجابي، ان انا ما يبقاش عندي اصلا الاستعداد ان انا التعليق السلبي يأثر فيا بشكل كبير قوي كده. حاولوا ان انتوا دايما تاخدوا الثناء مش بس من التعليقات. هو طبعا الناس القريبين مننا جدا بيفرق كلامهم معانا، ممكن يكونوا شايفين حاجه احنا مش شايفينها والكلام ده كله، وكلامهم مهم، ولكن برضو مش في كل الاحوال بقى كل الناس عندها نفس الرؤيه ونفس النظريه اللي احنا شايفينها. ولكن حاولوا تاخدوا الثناء من نفسكم، من افعالكم ومن نتائج افعالكم. يعني لما اعمل حاجه كان نفسي اعملها والانجاز يتم الحمد لله واوصل للحاجه دي الحاجه فعلا اللي ممكن تديني ثناء. صعب انه يخليني اتاثر بحاجه تانية سلبيه. لما الناس بتقول لنا بس مجرد كلام حلو ممكن جدا يقطعوا عننا في وقت من الاوقات، فنحس ان احنا مش موجودين. لكن لما اكون انا بنفسي عملت انجاز معين ووصلت له، صعب ان ياثر فيا كلام. خلاص انا شفت على ارض الواقع نتائج افعالي ونتائج اصراري على الشيء اللي انا عايزه احققه، وبالتالي الموضوع هيكون بيبني ثقتي في نفسي، فميخليش الحاجات الصغيرة دي تأثر فيا، أو الكلام والتعليقات عموما تأثر فيا سواء كانت سلبية أو إيجابية. زائد إنه لابد من التطنيش. بصوا يا جماعة، احنا بنسحب لفوق كده شوية، تمام، زي نص دايرة كده لحد فوق. أنا عايزة أقول لكم عاجبني قوي
التحفيز بتاع الدورة الدموية ده. إحساس ريلاكسيشن رهيب رهيب يا جماعة، مع إن أنا بتكلم معاكم والناس اللي بحبها، فالموضوع ظريف قوي. حوالي 10 مرات كده وكده. في حاجة برضو عايزة اقول لكم عليها، انه الموضوع ما بياخدش بالظبط 5 دقايق كل يوم قبل ما انام، لاني طبعا انا دلوقتي بشرح لكم وبعمل لكم بالراحه، بنتكلم بنتلكع يعني، لكن لما بيكون الموضوع بالليل بسرعه بيكون ظريف جدا جدا وبيخلص في ثواني. ده غير انتوا بتناموا فعلا وانتوا حاسين انتوا مستريحين. المساج بتاع الوش بيفرق جدا زي مساج الجسم بالظبط. اخر حاجه هنستخدمها وهي الجزء الصغير ده، هنستخدمها فوق العين كده. عايزه اقول لكم احساس رائع جدا، واو يعني تحفه. وكذلك الناحيه التانية، ما تمسكوش بايديكم وتعملوا بالناحيتين، خلوا كل ناحيه بالايد بتاعتها احسن علشان يبقى الاتجاه صح. تحت العين 10 مرات، ضغطه خفيفه، اخف بقى من الوش شويه عشان ما اذيش تحت عيني. عند الجزء ده هنستخدم فيه الجيد الرفيعة او صغيرة كمان كام لتحت. وبس كده حلوين. ارجو ما يكونش فيه دوشه، وحتى لو فيه دوشه ممكن ما يكونش الفيديو بيرفكت يعني، ولكن هو بيرفكت بصراحه بالكونتنت بتاعه، بالحاجه اللي احنا عملناها مع بعض النهارده، وكمان المواضيع اللي اتكلمنا عنها النهارده. ارجو يكون الفيديو مفيد وممتع في نفس الوقت، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد على خير يوم الجمعه الجايه الساعه 3 العصر. بحبكم قوي قوي قوي. باي باي.